بعتز بيهم جدا. نبتدي بقى المحاضرة بتاعتنا. احنا هنتكلم على التشالنجز في الدايجنوزس اوف كرونيك كاف، وطبعا يشرفني ان انا في الكوميتي بتاعت الايجيبشن بيدياتريك جايد لاينز كوميتي مع دكتور محمد طبعا ودكتور سامح وفي كتير قوي من الاساتذه موجودين. فالنهارده هنتكلم على الكرونيك كاف. اول حاجه الكرونيك كاف الديفينيشن بتاعه الحقيقه بيختلف. البيريود اللي بنقول عليها الكاف بقى كرونيك بتختلف، في جايد لاينز بتقول 4 اسابيع وفي جايد لاينز بتقول 8 اسابيع. فاحنا عندنا على حسب ال 2020 تشيست كونسنسس ستيتمنت قالت ان هو لو كاف قعد اكتر من 4 اسابيع، لكن البريتش ثوراسيك سوسايتي بتقول ان الكرونيك كاف بنعتبره كرونيك لو قعد اكتر من 8 اسابيع، وبتاكنولج الفتره اللي هي من 4 ل 8 اسابيع بتسميها prolonged subacute كاف اللي هو من 4 ل 8 اسابيع. فالديفينيشن بيختلف. لما اجي ايفالويت التشيلدرن بالكرونيك كاف بحاول اتكلم، لازم ابص على حاجات. السيمبتومز بتاعتي ابتدت في انهي ايج، الكاف ده ويت ولا دراي. وطبعا بقينا نلغي كلمه برودكتيف عشان كتير من الاطفال مش بيقدروا يجيبوا سبيوتم، فبنخليها ويت كاف احسن. لو في تريجرنج فاكتورز للكاف، الفريكونسي والتايمنج، الكاف بيحصل امتى وبيتكرر قد ايه، ولو في اي accompanying فيتشر للكاف موجوده معاه. بالنسبه للايدج اوف اونست طبعا هو في حاجات كتير، بس لو العيان ابتدى يكح من هو نيونيت، يعني نيونيتال اونست في اول ايام لايف، هفكر في ايه؟ هفكر في نيونيتال نيمونيا، هفكر في كونجنتال مالفورميشن، هفكر في اسبريشن حصل. لو ابتدى يكح في اول سنه هبتدي افكر في ايه؟ في حاجات كومن طبعا في كل الجروبس في ديفرنت ايجز، بس طبعا بتختلف البريوريتي بتاعتها من ايج لايج. لو في اول سنه هبتدي افكر في انفكشن، ريفلكس، اميون ديفيشنسي وابتدى يبريزنت ايرلي، bronchopulmonary dysplasia, aspiration, congenital برضو malformation, cystic fibrosis أو primary ciliary dyskinesia. لو العيان ابتدى يكح وهو child بس أقل من 5 سنين أفكر في infection، في reflux، في congenital malformation. الايدج ده كومن قوي افكر فيه في الفورين بودي انهيليشن، خصوصا لو في عندي البيكتشر بتاعته اكيوت، البرزنتيشن بتاع الازمه لو ابتدى يبان، environmental pollution، protracted bacterial bronchitis او immunodeficiency. لو العيان ابتدى يكح وهو كبير، يعني ابتدى الكرونيك كاف بتاعه اكتر من 5 سنين، ممكن افكر في ايه؟ افكر في ازمه. اول حاجه افكر فيها انفكشن، بوست نيزل دريب. حاجات طبعا كومن بين الاثنين اللي هم بقى البروتراكتد بكتيريال برونكايتس، البرونكيكتس، الاميون ديفيشنسي، الانفايرمنتال بوليوشن. وما انساش في الايدج الكبير ده السايكوجينيك كاف او السوماتيك كاف. يبقى كل ايدج بيبقى له حاجه معينه بتزيد عليه مع الحاجات الكومن لكل الايدج جروبس. طيب الكاف ويت ولا الكاف دراي؟ الكاف ويت ده بيبقى كومن مع protracted bacterial bronchitis، suppurative lung disease مع cystic fibrosis. الدراي كاف طبعا بيبقى مع السوماتيك كاف سندروم او الابر ايروي كاف سندروم اللي هو بتاع البوست نيزل، ده بيبقى دراي كاف. لو في تريجرنج للكاف، يعني الكاف بيحصل له حاجه هي اللي عملت له تريجرنج، لو بتريجر باكسرسايز او في الصبح بدري او بكولد اير غالبا بفكر في ازمه. لو الكاف بيجي مع الفيدنج يبقى افكر ان العيان بيجي له ريكارنت اسبريشن. طب لو العيان لما بينام على ظهره كده الكحه بتاعته بتزيد، غالبا بيبقى عندي جيرد او بوست نيزل دريب. طب لو الكحه بتاعتي مره واحده العيان كح، يعني كان سليم ومره واحده العيان بيكح suddenly، افكر ان ممكن يبقى فيه foreign body inhalation. لو العيان جاله common cold وكل ما يجي له common cold يكح، يبقى غالبا ده بيبقى post viral. برضو لازم اشوف الفريكونسي اوف كاف والتايمنج اوف كاف، يعني اشوف الكاف ابيسودز كم مره في اليوم، ولو في اي نايت اويكنينج ده طبعا مع الازمه. لو العيان بيكح اول ما يصحى من النوم ده مع البوست نيزل. يبقى لازم التايمنج، لو العيان مره واحده قلنا زي جاله شوكينج واكيوت كاف يبقى ده غالبا فورين بودي، يبقى لازم اشوف التايمنج بتاع الكاف بتاعي والفريكونسي بتاعته بير داي. لو في اي accompanying features للكاف، يعني الكاف بتاعي مع ويزس غالبا يبقى انا بفكر في ازمه، foreign body retained، recurrent aspiration، airway compression زي tracheomalacia او bronchomalacia، cardiac cause bronchiolitis او bronchiolitis obliterans او interstitial lung disease. لو معايا associated ill health و recurrent pneumonia و pulmonary infiltrates افكر في حاجه زي cystic fibrosis، ciliary dyskinesia، immune deficiency. غالبا دول اكتر 3 common بفكر فيهم. ممكن يبقى عندي anatomical disorders او recurrent aspiration او foreign body. برضو هنقول في حاجات كتير بتبقى common بين الاثنين.
لو عندي constitutional symptoms loss of weight loss of appetite و intermittent fever unexplained طبعا افكر في tuberculosis. لو الكاف بتاع isolated يعني العيان كويس وما عندوش اي حاجه هو بس بيكح، ممكن يبقى non specific يعني كحه non specific، ممكن تبقى psychogenic وطبعا دي بنفرقها ان العيان لما ينام الكحه بتختفي completely، او ممكن تبقى recurrent viral bronchitis. طيب دي طبعا هي يعني مش يعني الصوره بس الكلام بتاعها صغير لان انا جايباها من دي ريد فلاجز اللي موجوده في الهيستوري والفيزيكال اكزامينيشن فايندنج، دي جايه من التشست جايد لاينز 2020. في ريد فلاجز دي اللي بتقول لي لا يبقى انا عندي هنا حاجه سبب سبيسيفيك ادور عليه، يعني لما الاقي ريد فلاج زي دول في الهيستوري او في الاكزامينيشن احاول ادور على السبب السبيسيفيك اللي عندي. في الهيستوري ممكن الاقي ايه؟ لو عندي هيستوري اوف تشست بين يبقى ممكن افكر ان العيان ده عنده اريزميا، عنده ازمه، عنده بلوريتك بين. لو في هيستوري اوف شوكينج طبعا ده بيخليني افكر في ناحيه الفورين بودي انهاليشن. لو عندي هيستوري اوف ديسنيا او تاكيبنيا العيان على طول ديستريسد افكر في حاجه كرونيك لانج ديزيز، كاردياك ديزيز، حاجه مأثره على البلمونري فانكشن. لو عنده كل يوم بيجيب ديلي ويت او برودكتيف كاف طبعا افكر في البروتراكتد بكتيريال برونكايتس او ريكارنت اسبريشن او سيستيك فايبروزيس او سابيوريتيف لانج ديزيز. لو العيان عنده ديسنيا افكر في اي حاجه ممكن تبقى اير واي او بارينكمال. لو العيان عنده مثلا بين في الفيشيال بين او في البارانيزال ساينسز افكر في ان العيان ده ممكن يبقى بوست نيزل دريب هو اللي عامل له الكف. لو عنده فيدنج ديفيكولتيز يبقى ممكن يبقى بيجي لي زي اسبريشن. لو العيان عنده هورسنس حاجه في الابر اير واي يبقى افكر حاجه مشكله في الابر اير واي زي لارنجال ويب او كليفت او بروبلم في الابر اير واي. لو العيان بيكح دم او بيجيبه بلغم معرق بدم هيموبتسيس يبقى انا افكر في ايه؟ افكر في سابيوريتيف لانج ديزيز او افكر في فاسكولار انوماليز. لو عنده recurrent infection طبعا يبقى العيان هفكر في immune deficiency، يعني حاجات كتير قوي. طب في السماعه لما بحط السماعه على العيان وبسمع ويزس او سمعت كريبيتيشن، لو سمعت ويزس طبعا هفكر في ازمه، هفكر في برونكيلايتس، هفكر في فورين بودي هسمعها طبعا يونيلاترال في القصه دي، هفكر في حاجه upper airway عامله compression زي تريكيوماليشيا او برونكوماليشيا يبقى هفكر في الحاجات دي. لكن لو سمعت كريبيتيشن يعني انا سامعه سكريشن يبقى هفكر في بارينكمال لانج ديزيز زي ايه مثلا؟ زي نيمونيا، زي ريكارنت اسبريشن، زي انترستيشال لانج ديزيز. دي الحاجات اللي ممكن افكر فيها. لو لقيت عيان عنده كلابنج يبقى العيان ده عنده سابيوريتيف لانج ديزيز، عنده ديفورميتي في الشست وول يبقى دي حاجه كرونيك، عنده جروس فيلير يبقى برضو حاجه سيستميك ديزيز وكرونيك عشان اثر على الجروس. يبقى في حاجات كتيره قوي. لو عنده نيورو ديفلوبمنتال انوماليز يعني العيان سي بي مثلا افكر لا ده غالبا بيجي له اسبريشن. يبقى في حاجات كتيره قوي في الهيستوري وفي الاكزامينيشن ريد فلاجز بتاعتي بتخليني ابوينت لسبيسيفيك كوزز اوف كاف، يبقى ادور في الكاف على السبيسيفيك كوزز اوف كاف مش النون سبيسيفيك كوزز. طيب لما تجيلي حاله اوف كرونيك كاف ابتدي افكر في الانفستيجيشن. اول انفستيجيشنز بعملها الانيشال انفستيجيشن على حسب كل الجايد لاينز هي تشيست راديوجرافي اند سبايرومتري، مع ان السبايرومتري هنا في عندنا في مصر مش فيزبل قوي في العيانين الصغيرين، معظمهم مش بيقدروا يعملوا المانوفر وهو بيبقى عايز سن كبير وعايز متعاون، يعني على الاقل اقل اكتر من 6 سنين ويكون الطفل كوبراتيف. بس مع الاسف مش بنقدر بنعمله، بس مش هو الانيشال انفستيجيشن هنا في مصر، رغم ان هو الانيشال انفستيجيشن في الجايد لاينز كلها مع التشست اكس راي. بعد كده في سبيشال انفستيجيشن بتتعمل على حسب الافيلابيلتي وعلى حسب الكلينيكال اسسمنت وعلى حسب السيمبتومز اللي موجوده. لو انا شاكه في ازمه ممكن اعمل له سكين بريك تيست عشان اشوف الاتوبيك ستيتس، ده طبعا في الكبار شويه. ممكن افكر في تيوبركلين سكين تيست. لو انا فكرت في التي بي ممكن اعمل سي تي تشيست طبعا عشان ايفالويت اللنج بارينكما، وممكن اعمل فليكسبل برونكوسكوبي علشان ادور على ايفالويت الاير ويز، واخد لافاج طبعا علشان اشوف فيه specific cells او microbiological diagnosis. طيب يبقى احنا عندنا اول انفستيجيشنز بنعملها هي الراديولوجي، دي اهم حاجه. الراديولوجي ايه؟ هل اي عيان هيجي هعمل له سي تي؟ لا، انا اول عيان ببتدي له ببلين تشست اكس راي، دي اول حاجه في الراديولوجي بعملها. في حالات الكرونيك كاف لازم اعمل له اكس راي عشان اشوف ايه اللي عندي. ممكن اعمل سي تي على حسب الكلينيكال برزنتيشن وعلى حسب الاكس راي بينت لي حاجه ولا لا. ممكن طبعا اعمل هاي ريزوليوشن سي تي بعد كده لو احتاجته، وممكن اعمل سي تي ساينسز لو انا عايزه اشك في upper airway symptoms وعايزه انفستيجيت.
انا حاولت بس ابتدي اشوف شويه حالات من اللي شفناها، نشوف الاشعه ازاي ساعدتنا في تشخيصها. العيان ده عنده 10 سنين، ابتدى في ايدج بتاعه 8 سنين بكرونيك كاف وريبيتد اتاكس في تشست انفكشن، وعنده فيلير تو ثرايف، عنده ستانتد جروث. عملنا له طبعا لابس كتيره وفكرنا، واول ما عملنا له السي تي تشست طلعت البيكتشر دي. طبعا دكتور محمد هو اكتر واحد بيورينا اشعاعات وسي تي هات، بس فيها انترستيشال باترن، بايلاترال انترستيشال باترن، وفي بايلاترال باتشي جراوند جلاس اوباستي، فده اتشخص انترستيشال لانج ديزيز. الحالة الثانية ده ابتدى وهو عنده 9 سنين بكرونيك كاف وهيدك، وكان عنده انيميا واحتاج ياخد بلاد ترانسفيوجن. لما عملنا السي تي تشست بتاعته كان فيها البيكتشر دي فيها بايلاترال برضه انترستيشال باتر، بس فيها ديفيوز الفيولار هيموريدج، والعيان ده اتشخص بالمونري هيموسيدروزس. ثالث عيانه كان عندها سنتين، جايه بكرونيك كاف من وهي عندها 8 سنين، بس بتبريزنت من وهي عندها سنتين بكرونيك كاف، وطبعا فيلير تو ثرايف. اتعمل لها وعلى طول الكاف بتاعها ويت او برودكتيف، اتعمل لها لابس واتعمل لها سويت كلورايد واتعمل لها سي تي تشست. طبعا هي اتشخصت سيستيك فايبروزس، وده منظر السي تي بتاعها. طبعا فيها البرونكيتاتيك تشينجز ساكلر وسلندريكال وكل التايبس بتاعت البرونكيكتسس. طيب العيان ده عنده 7 سنين، ده شفناه قريب، هو جاي بكحه وفيفر من 8 اسابيع. اخذ طبعا بره اورال انتيبيوتكس برونكو دايليتور، ما تحسنش لمده اسبوع. عملوا له تشيست اكس راي، اتشخص ان هو ليفت لانج ابسس. اخذ في مستشفى بره بارنترال انتيبيوتك لاسبوع كمان، برده ما تحسنش. لما جالنا المستشفى عملنا له دي الاكس راي بتاعته اللي هي قال عليها لانج ابسس. لما جالنا في المستشفى عملنا له سي تي تشيست، دي كانت السي تي تشيست بتاعته. بصراحه هم لما وروهاني انا ما بقيناش عارفين، شفناها طبعا كلنا في الستاف راوند بتاعنا في البالمونولوجي، ما بقيناش عارفين طب هو في فوق ابسس وتحت ابسس، احنا لاقيين في حته فيها اير فلويد ليفل فوق وتحت، فما بقيناش عارفين. ده بيورينا دور الراديولوجي برضو، ان احنا مهما عرفنا في الاشعاعات مش هنعرف زيهم. اول ما الراديولوجي شافوا الاشعه على طول بعتوا لنا التقرير، اللي فوق ده ليفت انسيستد هيدرونيموثوركس، واللي تحت دي سيست، والسيست دي قالوا عليها على طول ان هي characteristics of hydatid cyst. مجرد ان هم شافوا الوول والسكوليوس جوه، فهم شخصوها على طول ان هي left lower lobe cavitary lesion impressive of hydatid cyst. عملنا له بقى الانتي هايديتد انتي بودي في السيرم، طلع بوزيتيف، والعيان ابتدى العلاج بتاعه بسيط خالص، بياخد البندازول بس بياخده for 6 months، ومع الاسف بتقعد ممكن يحصل لها ريكارنس وممكن يحصل لها رابشر وبتبقى خطر، فهم لازم العيان يفولو معانا على طول يعني فتره كتيره، لان هي ممكن يحصل لها رابشر في اي وقت. ابتدت تريزولف شويه بس هو لسه على العلاج. طيب اخر حاجات هوريها بس سريعا، الرول اوف برونكوسكوبي في الكرونيك كاف. هل اي عيان بكرونيك كاف بعمل له برونكوسكوبي؟ لا طبعا، هو فاليبل في الدايجنوزس اوف ماني لانج ديس اوردر، بس بعمله في الحاجات اللي انا شاكه فيها في اير واي انوماليز اكتر، علشان اعرف ايفالويت، او لو عايزه اخد سامبل برونكو الفيولار لافاج عشان اشوف فيه السيتولوجي والسيلز والسيتولوجي. طيب بستخدمه في الان اكسبليند كرونيك كاف ويزس، واستخدمه عشان اجيب منه بال. حالتين 3 حالات او 4 حالات كده. العيانه دي جايه بكرونيك كاف من 3 شهور، كانت طبعا اي كرونيك كاف بتعالج ان هي ازمه وتاخد انهيلرز وما تتحسنش. عملنا السي تي تشيست بتاعها، لقينا رايت لور لوب كولابس وهايبر انفليشن اوف ذا ليفت لور لوب. فاول حاجه فكرنا فيها ان هي غالبا هتبقى فورين بودي، عملنا لها البرونكوسكوبي علشان احنا كنا متوقعين ان احنا هنلاقي فورين بودي، بس لما عملنا البرونكوسكوبي لقينا هو الفيديو مش بيمشي. انا مش قلت لك الفيديو مش هيمشي؟ طيب هعديه بقى. احنا لقينا فيه موجود ميوسنس ماتيريال موجوده في الليفت وفي الرايت مين برونكاي. اخذنا منها بايوبسي، دخلناها كذا سيشن عشان ناخد منها بايوبسي. احنا قعدنا ناخد منها بايوبسيز كتير كتير كتير، والبنت يعني دخلناها كل سيشن بناخد منها البايوبسي، وديناها فور سيتولوجي، طلعت اسبرجلوزس.
حولناها على عياده الاميونولوجي واخذت الانتي فانجل بتاعها. هي لسه مش دايجنوست، بس هي حصل لها ماركت امبروفمنت في التشست كونديشن، ولسه بتتابع في عياده الاميونولوجي. اه ابتدت وهي عندها سن كبير، ابتدت 6 سنين. غالبا بيبقى environmental exposure، وغالبا ممكن تبقى من قبل كده بس الاهل مش واخدين بالهم، يعني ممكن تبقى القصه ان هم خدوا بالهم متاخر شويه. وممكن تبقى environmental exposure، ممكن تبقى بوست فايرال، يعني ممكن تبقى اسباب كتيره قوي. الديفينيت دايجنوزس بيبقى باللنج بايوبسي بصراحه، واحنا ما بنلجألوش في غير يعني في حالات ليميتد قوي، لان هو مش هيفرق معانا في المانجمنت. المانجمنت بتاع الانترستيشال لانج ديزيز بتمشي على ستيرويدز، بتمشي على اميونو سبريسيف لو احتاجت، يعني بتبتدي ستيبس بقى. ايه؟ طب هكمل بس الحاجه. طيب ده الاولاني امشي فيه. انت مشيته من عندك؟ انا هوريكم بس منظر دي الميوسنس ماتيريال اللي كانت موجوده في الرايت سايد وفي الليفت سايد، في الناحيتين. تمام. اخذنا منها البيوبسي بالريجيد برونكوسبي. وهي ده شكل البيوبسي، ولما وديناها طلعت الاسبرجيلس، وعملنا العيان بيتابع في الاميونولوجي كلينيك وحصل له ماركت امبروفمنت. طيب في حالتين كمان تحبوا نشوفهم ولا خلاص؟ طيب في عيانة تانية كانت جاية عندها 2 سنين، وجاية بكف اوف 2 months duration، وبتاخد طبعا انتي بايوتيك في ال2 months دول، يمكن خدت لها 5 6 انتي بايوتكس، ما عندهاش هيستوري اوف اسبريشن، ما عندهاش فيفر. الاكس راي والسي تي تشيست كانوا نورمال، فقلنا بصراحة يعني فكرنا برضو ان احنا نعمل لها برونكوسبي عشان ندور على السبب، وخصوصا ان احنا كان بقالنا تقريبا 8 اسابيع بنكح. لما عملنا البرونكوسبي لقينا فورين بودي، رغم ان ما عندهاش history of aspiration، ما عندهاش اي localizing symptoms. لقينا الفورين بودي موجود عند اول الرايت مين برونكس، ودخلنا شلناه بالريجيد برونكوسبي، كانت الحمد لله لبايه سليمه واتشالت بحالها. طبعا احنا بندخل بالفلكسبل نشخص، ولو في فورين بودي بنشيل بالريجيد. طيب في عيان تاني كان عنده 5 شهور، جاي بريبيتد هوسبيتال ادميشن وكرونيك كاف، اتحط على ميكانيكال فنتليتور، وعلى الميكانيكال فنتليشن وما كانش في فيلير اوف ويننج. لما عملنا له الفايبرو اوبتيك برونكوسبي بتاعنا، هوري حضراتكم بس حته فيه. المنظر ده لما بنشوفه هيبان شويه دلوقتي، بنسميه حاجه اسمها كوما شيبد تراكيه اهي، واحنا طالعين بالبرونكوسكوب. الكوما شيبد تراكيه دي يعني في اكسترنسيك كومبريشن من بره، وفي تراكيوماليشيا، والعيان ده عمل سي تي انجيو وطلع فاسكولار رينج. الكوما شيبد تراكيه دي بنشوفها كتير قوي في الاكسترنسيك كومبريشن والفاسكولار رينج. اخر واحد للرول اوف برونكوسبي، ان انا اخد البرونكو الفيلار لافاج، ممكن اعمل له سيتولوجي او اعمل له سيتولوجي لو انا عايزه، يا مايكروبيولوجي يا سيتولوجي. لو عيان جاي لي كان جاي لي عنده 8 سنين وعنده كاف اوف 2 years duration وعنده هيموبتيسيس، واخد بلاد ترانسفيوجن. السي تي تشيست بتاعه كان فيه انترستيشال باترن، عملنا له طبعا البرونكوسبي برونكو الفيلار لافاج، بس غالبا الحالات دي احنا بنشك في الهيموسيدروزس.
فبنعمل له لافاج 3 سكسيسيف لافاج وبنلاقي فيها هيموريدج وبنعمل له هيميسيدرين لادين ماكروفيجز وشخصنا ان هو العيان هيموسيدروز. وثانك يو. شكر خاص دكتورة منى محسن، مش أستاذ البلمونولوجي في أبو الريش، بس أستاذتي أنا كمان، المشرفة بتاعتي في الماستر مع أستاذ دكتورة ماجدة بدوي والمرحوم الأستاذ دكتور محمد بدوي، ألف رحمة. شكرا جزيلا، محاضرة رائعة، ونكمل السيشن التاني إن شاء الله. شكرا دكتورة منى. دلوقتي نقدم أستاذ دكتور رانيا حجازي، زميلتي وصديقتي العزيزة، one of the eminent pediatric cardiologists in قصر العيني وأبو الريش. دكتورة رانيا صديقتنا الجميلة هتكلمنا عن موضوع الحقيقي شائك جدا، وهو السينكوبي. والسينكوبي من الحاجات اللي still very difficult even على السينيور ستاف ان هو يدايجنوز. ان شاء الله دكتورة رانيا النهارده في محاضرتها الجميلة as usual هتحل لنا هذه المعضلة وتقول لنا ازاي نشخص السينكوبي ان شاء الله. دكتورة رانيا اتفضلي. وطبعا شكرا لدكتور سامح على الدعوة الجميلة مع الزملاء الجمال في المؤتمر very informative و very organized. Thank you. بداية بسم الله الرحمن الرحيم، عايزة أشكر أستاذ الدكتور سامح توفيق أستاذي الغالي. بشكر حضرتك على تنظيم